Good morning, Sishen. Good morning. How are you today? Fine. Fine. Okay. Sophie, stand up. Sophie, the harf is dal. Dal. مين هو مصحف حرف الدال؟ دلاجة. دي بدو. Excellent. Okay. Sidam. ليلى. Stand up. ده حرف ايه يا ليلى؟ شين. شين. Excellent. Sidam. طب تعالوا نلعب مع بعض لعبة، يلا هنشوف سوا ونقول هي مع حرف الدال ولا مع حرف الشين، تمام؟ يلا، ده كان ايه؟ شبل. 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 مع حرف ايه؟ شين. حرف واحد. تمام. طب ده ايه؟ دو. العين اللي بتبقى ايه؟ فتحة.